عظمتك يا مريم العذراء غير الدنسة، تشبه علو النخلة التي تكلم عنها سليمان. أنت ينبع ماء الحياة الفائض من لبنان، التي نبعت لنا منه نعمات اللاهوت. ولدت لنا عمانوئيل من أحشائك البتول، وصيرنا وارثينا في ملكوت السماوات. كالوعد الذي وعد به أبانا رئيس الآباء الذي هو الملك داود، أتى وأكمله لنا. السلام لك أيتها العذراء الملكة الحقيقية الحقانية، السلام لفخر جنسنا، ولدت لنا عمانوئيل. نسألك اذكرينا أيتها الشفيعة المؤتمنة أمام ربنا يسوع المسيح ليغفر لنا.